يا صباح الحنتي، احنا الطبقة المتوسطة اللي ما عندهاش بطاقات تموين وما بتصرفش الرغيف ابو ريال وبتشتري العيش السياحي. احنا الطبقة المتوسطة اللي عيالنا اتعلموا في مدارس خاصة ومش حكومية ودفعنا دم قلبنا مصاريف مدارس. احنا الطبقة المتوسطة اللي مننا ناس ساكنة في ايجار جديد وبتدفع قد كده، او ساكنة في شقة تمليك وحاطة فيها شقة العمر كله، ولا اخدنا شقة في بديل عشوائيات ولا اسكان اجتماعي ولا غيره. احنا الطبقة المتوسطة واللي مننا ناس اشترت من مقاولين ما عندهاش ريحة الضمير وطلع علينا مخالفات مباني ورحنا تصالحنا ودفعنا. احنا الطبقة المتوسطة اللي اخدنا صدمة التعويم بقلب جامد رغم انها وجعتنا في جيوبنا وفي ضغطنا وفي عيشتنا. احنا الطبقة المتوسطة اللي زادت علينا فواتير مية وكهرباء واستهلاكنا دخل في شرايح اغلى ودفعنا واحنا راضيين. احنا الطبقة المتوسطة اللي زادت علينا اسعار كل حاجة تقريبا ودبرنا ووفرنا وغيرنا من اسلوب معيشتنا. احنا الطبقه المتوسطه اللي مننا ناس سافرت واتغربت سعي للعلم وللرزق ورجعت تبوس تراب بلدها وتحط قرشينها في تجاره او مشروع بسيط، ومننا اللي خسر واللي اتاثر بالظروف والازمات. احنا الطبقه المتوسطه اللي رغم كل الضغوط اللي علينا داعمين بلدنا وريسنا بكل قوه، مش عشان احنا طبالين ولا مرتاحين ولا وارثين ولا مستفيدين باي منصب، لكن عشان بنشوف بعيوننا ازاي البلد دي بتحارب عشان تعدي وتبني، ازاي في ناس دفعت دمها تمن راحتنا وأمننا فاعتبرنا وجع جيوبنا اقل تمن بندفعه لبلدنا، علشان شفنا البلد بتتغير بجد وبسرعه والاول مره بننام نصحى نلاقي الارض طرحت مصانع مزارع ومدن جديده وطرق وقطارات ومترو ومونوريل وكباري ومدارس وجامعات ومستشفيات ومحطات ميه ومعالجه ومحطات تحليه ومحطات كهرباء وابار غاز وغيره وغيره وغيره، ما نعرفش اتبنت امتى وازاي، وشفنا اللي جاي احلى وفي مستقبل اجمل لاولادنا، صابرين ومستحملين حبا في البلد دي اللي ملناش غيرها ومعناش الا جنسيتها وباسبورها وبس والاسم المصري وابن مصري. ليه مش مصدقين ان في ناس ممكن تتحمل غلا واصلاحه بكل صبر ورضا؟ مش عشان هي الاغنى، لكن هي عشان الاكتر حمدا وشكرا وحبا في البلد دي بلا مقابل او اي تمن. قالوا عننا طبالين، ماشي يا سيدي، يشرفنا نكون طبالين بلدنا ولا نكونش طبالين عدوها ولا اداه ولا شخص شيخه في ايد اللي بيكرهها وبيتآمر عليها. بنحبك يا بلدنا اقسم بالله من غير تمن، مش هيفهموا ولا يحسوا غير اصحاب الفطره السويه اللي عارفين معنى الانتماء للوطن، لكن اللي شايفين وحفنا من تراب عفن او بتوع اللهم هجره عمرهم ما هيحسوا ولا يفهموا. فتحيا مصر رغما عن انف كل حاقد، ويا حنتي على اللي مش عايزين يفهموا ولا يحسوا.